يعتقد الكثير من الناس أن سبب الوفيات والاختناقات في حوادث سخانات الغاز يعود بالأساس إلى تسرب غاز البوتان إلى الماء وامتزاجه معه. وهو اعتقاد خاطئ لكون ممر الماء وممر الغاز مختلفين. كما أن غاز البوتان له رائحة مميزة جدا، ويستطيع المستحم التعرف عليها بسرعة، وبالتالي يفطن إلى خطورتها. إن السبب في تلك الحوادث التي تقع غالبا في فصل الشتاء هو غاز سام عديم الرائحة لا يمكن للمستحم أن يكتشفه، ويسمى أحادي أكسيد الكربون. وينتج هذا الغاز عن عدم الاحتراق الكامل لغاز البوتان. ويؤدي تراكم نسبة كبيرة من غاز أحادي أكسيد الكربون في الدم إلى تلف خطير في الأنسجة يصل إلى حد الموت. تبدأ الأعراض بالصداع الخفيف والإحساس بالدوار، وتنتقل إلى الغثيان أو القيء وضيق في التنفس، ثم فقدان الوعي والوفاة. الناس يرتكبون أخطاء خطيرة. البعض يضع السخان وسط المنزل، ويقوم بإغلاق النوافذ بأكملها بسبب انخفاض درجة الحرارة خلال فصل الشتاء. اللهب الكائن وسط السخان يحتاج إلى الأكسجين كي يقوم بتسخين الماء، ولأن جميع المنافذ داخل المنزل مغلقة يبدأ اللهب في استهلاك الأكسجين المتواجد وسط المنزل، ويكون الاحتراق غير كامل، ما يفرز أحادي أكسيد الكربون الذي يقتل بسرعة فائقة دون أن يحس الضحية بأي تأثير. كيف تحمي نفسك من خطر التسمم بغاز أحادي أكسيد الكربون؟ يجب تركيب السخان في مكان يمتاز بتهوية جيدة، وعدم تثبيته مطلقا داخل الأماكن المغلقة مع توكيل مهمة التركيب لمختص مؤهل. يجب شراء سخان ماء ذو جودة عالية، وعدم شراء الأجهزة القديمة والمستخدمة. عند تشغيل السخان يجب التأكد من كون لون الشعلة أزرق، وهو ما يدل على الاحتراق الكامل الصحيح، وليس لونا خافتا أو أصفر. الاستحمام بالتتابع دون فتح النوافذ خطر. ينبغي تهوية المنزل بعد خروج مستحم وقبل دخول آخر. يجب أن تكون مساحة الحمام كافية لضمان توفر كمية مناسبة من الهواء للتنفس الآمن. يجب إغلاق أسطوانة الغاز بعد الانتهاء من الاستحمام. يجب صيانة السخان على الأكثر كل 3 سنوات. يفضل تركيب كاشف أحادي أكسيد الكربون.